السلام عليكم ورحمة الله. طيور الشمع هي من أكثر أنواع الطيور فضولاً بسبب إحدى عاداتها الغريبة، فهي تأكل الفاكهة مع الكثير من السكر الذي تتحول إلى كحول، فيصبحون في حالة السك لدرجة أنهم يحتاجون إلى الاستلقاء على الأرض للراحة. والأشخاص الذين يعرفون هذا عادة ما يضعونهم في مكان آمن حتى يتمكن الطائر من استعادة وعيه. ينتمي طائر شمعي المنقار الشائع إلى فصيلة الجواثم رتبة العصفوريات، وسمي بهذا الاسم بسبب منقاره الجميل واللامع الذي يبدو وكأنه مغموس في الشمع. بينما يعيش هذا الطائر في معظم أنحاء قارة أفريقيا جنوب الصحراء الكبرى، كما تم إدخاله إلى الأمريكتين وحوض البحر الأبيض المتوسط وأوقيانوسيا. يتواجد شمعي المنقار الشائع في المناطق العشبية الرطبة، وتفضل تلك القريبة من الأراضي الرطبة، كما يمكن العثور عليها في عدد من الموائل المفتوحة مثل الأراضي الزراعية والمتنزهات. بينما تفضل هذه الطيور بناء أعشاشها في الأرض بين أحواض القصب والأعشاب الطويلة والغطاء النباتي الكثيف. شكل شمعي المنقار الشائع عبارة عن عصفور صغير، حيث يبلغ طوله حوالي 11.5 سنتيمترا ويزن 8.9 جرام تقريبا. يختلف الزوجين في الشكل، حيث يمتلك الذكر لون أحمر مشرق في البطن، ويكون باهت لدى الأنثى. يغطي جسمهم ريش رمادي بني، ويتميز بمنقاره المخروطي الذي يبدو وكأنه مغموس في الشمع الأحمر. تمتلك رقعة حمراء حول العينين، وهذا النوع له ذيل طويل ونحيل إلى حد ما، وأجنحة مستديرة. ريش الصغار أغمق من ريش البالغين، حيث يوجد القليل من اللون الأحمر في البطن، كما أنه لا يوجد لون أحمر على المنقار. ينشط شمعي المنقار الشائع في النهار ويعيش في مجموعات مكونة من 20 إلى 40 طائر، وتجتمع المجموعة في النهار على القصب لتناول الطعام، وعندما يحلل الليل تجتمع معا وتكثم على أغصان الأشجار. بينما تتواصل هذه الطيور فيما بينها بإصدار تغريدات ناعمة وبسيطة، ويصدر الذكر نغمات قصيرة ويرفع منقاره للأعلى ليظهر اللون الأحمر الذي على بطنه بوضوح لجذب انتباه الأنثى. تعد عصافير شمعي المنقار الشائع من آكلات البذور، حيث تتغذى على بذور أعشاب المراعي والدخن. بينما تتعرض صغار شمعي المنقار لخطر متزايد للافتراس نتيجة وضع أعشاشهم بالقرب من الأرض، حيث تعتبر الفئران والثعابين أمثلة على أنواع الحيوانات المفترسة التي تستهدف بيض وصغار هذا الطائر. يختلف موسم التكاثر من مكان لآخر، وتتكاثر هذه الطيور أكثر من مرة في العام، ويختار كل ذكر أنثى واحدة فقط تكون شريكته، ويقوم الذكر بالغناء والرقص والتبختر أمام الأنثى من خلال إظهار الرقعة الحمراء في بطنه. بعد ذلك يتشارك كلا الزوجين في بناء العش بين القصب وعلى الأرض أو بالقرب منها، ويتم بنائه من الأغصان الجافة، ويكون على شكل كرة صغيرة ذو مدخل ضيق ومبطن من الداخل بالريش. تضع الأنثى من 4 إلى 6 بيضات، ويتشارك كلا الوالدين في الرقود على البيض لمدة من 11 إلى 12 يوم. بعد ذلك يفقس البيض ويخرج الصغار عاجزين، ويتناوب كلا الوالدين بإطعام الصغار بشغف لمدة من 17 إلى 21 يوم، ومن بعدها يغادر الصغار العش. بينما يصل الصغار إلى مرحلة النضج الجنسي من 6 إلى 12 شهر، ويمكن لهم العيش في البرية قرابة 4 سنوات. حقائق عن شمعي المنقار الشائع. يوجد أكثر من 140 نوع من عصافير شمعية المنقار، وقد تم تقسيم هذه الأنواع في 31 جنس، وتتميز جميع الأنواع بمنقارها الشمعي وألوانها الزاهية. يقوم كلا الوالدين بنشر فضلات الحيوانات آكلة اللحوم في العش وحوله، وذلك لإخفاء رائحة الصغار وإبعاد الفئران والأفاعي عن العش. تقوم هذه الطيور ببناء عش ثانوي فوق العش الرئيسي، يستخدم كمكان راحة للوالد الذي لا يحتضن البيض. لا تعتبر من الأنواع المهددة بالانقراض. وبدلا من ذلك
يقومون حاليا بتوسيع نطاقهم إلى مناطق جديدة. شكرا لكم، ولا تنسوا الاشتراك بالقناة. دمتم بخير.